Bonjour mes chers élèves, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui nous allons voir ensemble le lexique. اليوم عندنا le lexique thématique. يعني المعجم الخاص بواحد الموضوع معين ولا بواحد التيمة معينة. صافي لو ليكسيك هي واحد مجموعة ديال الكلمات واحد الفوكابولير خاص بواحد الموضوع معين. باغ اكزومبل هنا عندنا الموضوع ديالنا ديال لي فيت يعني ان فوكابولير خاص بلي فيت. صافي ندوزو j'observe et je découvre. J'observe et je découvre. Chaque pays a ses cérémonies et ses fêtes. Elles peuvent être nationales ou religieuses, locales ou régionales. Chacun participe à la célébration de ces moments importants. On les fête de différentes manières, le plus souvent dans la joie et le bonheur. Ça fait قالك هنا شاك بي يعني كل بلد عنده الاحتفالات ديالو والحفلات ديالو الخاصة والأعياد ديالو الخاصة. elles peuvent être nationales تقدر تكون هاد الأعياد ولا هاد الحفلات وطنية ou religieuse ولا أعياد دينية. local ou régional محلية ولا جهوية. صافي كل بلد عنده الأعياد ديالو الحفلات ديالو الخاصة. عندنا أعياد وطنية وأعياد دينية كما تقدر تكون محليه يعني غير ديال المدينه ديالنا والنواحي ولا ديال لا ريجيون الجهه. صافي chacun participe à la célébration de ces moments importants يعني كل واحد كيشارك في هذا الاحياء ديال في هاد الاوقات المهمه لي مومون امبورطون يعني كنشاركوا في هاد الاحتفالات هذه. on les fête de différentes manières وكنحتفلوا بهاد الاعياد ديالنا يعني بطرق مختلفه. le plus souvent dans la joie et le bonheur وغالبا كيكون يعني كندوزوهم في الفرحه يعني la joie et le bonheur يعني كنكونوا فرحانين وسعداء وحنا كنحيو هاد الاعياد ديالنا اما الوطنيه ولا الدينيه. je manipule et je réfléchis. est-ce que tous les pays ont les mêmes fêtes واش كاع البلدان عندهم نفس الحفلات والاعياد؟ كما عندنا في لو تكست قالك chaque pays a ses cérémonies et ses fêtes يعني كل بلد عنده الاعياد ديالو خاصه بالدوله ديالو ولا بالبلد ديالو. صافي نقدروا نقولوا chaque pays a ses fêtes ولا نديروا لا نيغاسيون. قالك هنا est-ce que les pays ont les mêmes fêtes غنديروا les pays n'ont pas les mêmes fêtes ما عندهمش les mêmes fêtes. صافي ils n'ont pas les mêmes fêtes ولا غنديرو chaque pays a ses fêtes. صافي non chaque pays a ses fêtes. صافي non chaque pays a ses fêtes كل بلد والاحتفالات ديالو والاعياد ديالو. chaque pays a ses fêtes ولا تقدروا كما قلت لكم ديروا les pays fête nationale عيد وطني fête nationale غندير لا مارش فيرت المسيره الخضراء ياك. غندير لكم fête religieuse ديني جايه من لا ريليجيون هو الدين ياك. شنو غنديروا فات ريليجيوس قلنا عيد الفطر. ندير لكم هنا عيد الفطر صافي عيد الفطر. صافي عيد الفطر كيحتفلوا به كاع الدول الاسلاميه. الدول اللي مسلمه واسلاميه كيحتفلوا بعيد الفطر حيت كيصوموا رمضان. الدول غير اسلاميه ما كيحتفلوش بعيد الفطر حيت ما كيصوموش ياك. صافي لا فيت ريليجيوز هو عيد الفطر. ناسيونال هي لا مارش فيرت. قالك cherche dans le texte les mots qui sont en relation avec la fête. ابحث في النص على الكلمات اللي عندها relation يعني علاقه مع الحفله مع العيد لي فيت. هو الموضوع ديالنا ديال هذا الدرس هو ليكسيك تيماتيك الخاص بلي فيت. صافي نقراو لو تكست ونشوفوا شنو ليكسيك اللي عندنا. chaque pays a ses cérémonies. cérémonie هي الاحتفالات. ها هي
ياك. et ces fêtes الأعياد elles peuvent être nationales تقدر تكون هاد الأعياد وطنية ياك. nationale هي عندها علاقة بالفات عيد وطني ou religieuse locale ou régionale ياك. chacun participe à la célébration de ces moments importants. la célébration هي الإحياء célébrer ولا الاحتفال. on les fête de différentes manières كنحتفلوا بهم بطرق مختلفة le plus souvent dans la joie et le bonheur. صافي يلا نكتبوهم هنايا. صافي انا كتبتها لكم cérémonie fête nationale religieuse locale régionale et célébration. هذا هو لو ليكسيك تيماتيك الخاص بلي فيت اللي عندنا حنا في النص ديالنا. صافي je retiens. autour d'un thème il y a un lexique précis. يعني حول واحد الموضوع معين عندنا واحد لو ليكسيك خاص بداك الموضوع بداك لو تيم dont on peut se servir اللي نقدروا نحتاجوه نستعملوه. voici des exemples du lexique thématique des fêtes et des coutumes. هو بعض واحد الامثله ديال واحد لو ليكسيك تيماتيك ديال الحفلات ولي كوتوم هما العادات. صافي عندنا فيت فيتي هي حفله فيتي هو يحتفل لا سيليبراسيون الاحياء ولا الاحتفال لا سيريموني المراسم كوميموري يعني التخليد لوكال محليه ناسيونال وطنيه ريجيونال جهويه ريليجيوز يعني دينيه تراديسيونيل تقليديه مارياج هو الزفاف ولا الزواج لو باتيم هو العقيقه ولا كما كنقولوا له حنا السبوع الحفله ديال السبوع يعني ديال 7 ايام ديال ملي كيتزاد لنا شي بيبي 7 ايام كنديروا له لو باتيم. فيونساي هو حفل الخطوبه نيسانس الولاده فيستيفال المهرجان كارنافال هو ديك الاستعراض اللي كنديروا هكا في الشارع كيكونوا كيديروا الديفيلي وهما متنكرين ياك كل واحد شنو لابس شي لبسه ولا شي حاجه ايوا كيديروا الديفيلي في الشارع كيكونوا هكا كيتساراو في الشارع هما دايرين التنكر. كيرميس هي واحد الحفله اللي كتكون فيها الالعاب وداكشي كتكون بعيده هكا في المدينه في الهواء الطلق اون بلانير. صافي هذا هو بعض كيلكو زيكزامبل ديال ليكسيك تيماتيك الخاص بالحفلات و لي كوتوم. صافي هذه هي لا باج 62 ندوزو لا باج 63.